Brico Déco vous est présenté par Coral Peinture, spécialiste de la peinture décorative, bâtiment et industrie. صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم ولا أزول فلاون ومرحبا بكم في حصة جديدة مع Brico Déco. اليوم راح نوري لكم ال canyon. Bon، ما تعرفوش واش معناتها ال canyon، mais هاوليك ال canyon، c'est un effet décoratif تاع الحيط. Donc c'est une nouvelle tendance. كاين بزاف اللي يشوفوا يقول لك شباب، mais كيفاش يندار؟ ساهل. ايوا معايا نوري لكم كاع les matériaux اللي لازم باش نخرجوا حيط كيما هذا. باش نابليكيو ال canyon قلنا واش لازم لنا؟ لازم لنا ال canyon. ال canyon كيما شفتوه في الطابلو هذاك فيه deux effets de couleurs، pour ça خديت لكم اليوم deux couleurs انا نشوفوا فيهم un bleu et un rouge. عندنا le fond تاعو لازم يكون toujours ب l'acrylique كحل، donc une peinture acrylique كحلة. Le canyon il s'applique على quatre fonds، كاين على الكحل، على الاحمر، على الازرق، على الصفر. اليوم نديرو une application على الكحل. Bien sûr لازم لي le rouleau تاعي مع le bac à peinture باش نابليكي donc le primaire تاعي، donc l'acrylique noir. او شفنا donc le tableau، donc ناتاكيو la finition، donc la décoration تاعنا c'est le canyon. Donc شوفوا bien، toujours خلطوا مليح le pot تاعكم هكذا. وهنا راح نستعملوا un spalter، شغل pinceau mais spécial تاع la décoration. Et la spécificité هذايا راح نمشيو ب deux couleurs، donc عندنا spalter doublé. شوفوا كيفاش نغطسوهم للزوج هكذا ونبداو نابليكيو les décorations تاعنا. هاكو تشوفوا deux couleurs راهم يخرجوا لنا. Alors l'astuce العفسة كي نابليكيو نخلو شوية الوقت باش la couleur تحكم في الحيط، ومن بعد نبداو نخلطو من الفوق باش ما نخلطوش les couleurs تاعنا. Voilà، donc l'étape الاولى نحطو donc les couleurs، donc هاد les deux couleurs سيباريناهم. هاد le produit عيطولو produit sablé، فيه واحد le grain هكذا. Donc نرجع له باش نعاود نخدم هذاك le grain وندير le dessin تاعي. نشوفوا هنايا نعاود نخدم، نعطيكم واحد l'astuce ولا تعرفوا normalement تحسبوا حتى ل 8، وحده حتى ل 8، حبسوا في 8 برك وكتبوا 8 بهاد spalter. شوف نكتب 8 8. هاكو شفتو le canyon هنا درناه، c'est un effet décoratif جديد vraiment vraiment جديد، دخل هذا العام normalement للجزائر tendance. نصيحة واحدة، donc كي ديروه ولا درتوه في ال couloir لازم يكون bien éclairé، لازم له شوية ضوء، ولا درتوه في الصالون ولا درتوه في les chambres ديروا un seul panneau، حيط واحد اللي يجي مور ال fauteuil ولا يجي مور الفراش carrément. Donc واش نقول لكم، شمروا على درعكم وعولوا، وانا نقول لكم la prochaine fois مع Brico Déco une autre astuce. ما تنساوش تحبوا تعاودوا تشوفوا l'application ولا تشوفوا un autre numéro، toujours la même chose، فيسبوك تاعنا Brico Déco ولا www.decorama.dz. سلام. Bien ماشي bien chargé، كون واش نقول لكم bien راحت لي، ما عليا غير تعاولوا وتشمروا على دراعكم. Brico Déco vous est présenté par Coral Peinture, spécialiste de la peinture décorative, bâtiment et industrie.